35 كتار بحال هكاك. واخا قول لي انا، شوف انا تتعرفني انا ملي تطلعوا معايا واحد ال couple تندير واحد الفقرة سميتها شوفني نشوفك. هاد الفقرة ديال شوفني نشوفك تنختصروها في واحد الثانيه، ولكن تنطلب منك انك تحيد بعدا النظيرات ديال الشمس ديالك هاكاك. هو انت تبارك الله كاع دوك العوينات عندك معسلين ومخبيهم. زوينين عيني والله زوينين. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. عيني زوينين. لا منين ضحكتي ما بقاوش كيبانوا، منين ضحكتي ما بقاوش كيبانوا. حيت انا هكا كنبتسم عيني كيمشيو وما كيبقى يبان لي والو. مشاو مع الابتسامه. واخا شوف، هي الفقرة ديال شوف فيا نشوف فيك، فقره شوف فيا نشوف فيك، يعني غتشوف لها في عينيها وهي غتشوف لك في عينيك. بلاتي بلاتي بلاتي، ماشي دابا ماشي دابا. ملي غنقول 1 2 3 غنبداو بسم الله تبارك وتعالى، غنبداو نديروا الفقرة ديال شوف فيا نشوف فيك. بسم الله، 1 2 3 غتشوف فيها وتشوف فيك وغنسولك شوف فيها. صافي طولتي، اجي عندنا. قول لي شفتيها؟ شفتها. شفتيه؟ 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 انت شفتيه؟ شفته. شفتيها؟ وشفته. شفتها شفتها. شفتيه انت؟ انا شفته. ها انت منين شفتيها باش حسيتي؟ هو الصراحة عادي نقول. اقول عادي. حسيت بالدفء. باش؟ بالدفء. دفيتي؟ دفيت. كان فيك البرد. كانت فيك تبوريشه. كان فيا البرد. هاكاك مزيان. باش حسيتي من غير دفيتي، باش حسيتي؟ دفيت وصافي السي فقيه. استقريتي شوية، حسيتي بالاستقرار؟ حسيت براسي انني غادي ندير، فهمتي، غندير واحد العائلة. حسيتي بالوليدات خارجين؟ حسيت بهم انني كنشوف انني من هنا لقدام غنكون اب. ها غتكون اب. منين حسيتي براسك غتكون اب؟ بالنسبة ملي قلتي الوليدات، شحال ناوي تولد؟ هو الصراحة ما نكذبش عليك معاذ، انا اللي عطاني ربي نولد جوج اللي نقدر نعيشهم بخير مرتاحين قاد بهم. ما بغيتش نفوت جوج. علاش؟ حيت بحكم دابا الدنيا والزمان ما عرفنا حنا شكون السابق في الدنيا. انا جامع واحد الفليسه واحد البركة لذاك ولدي اللي بقى يعيش باش ما يكبرش يتيم بحالو. دابا انت عارف كتولد بعدا؟ ها؟ عارف راسك كتولد؟ عارف راسي كنولد. محال شي ولد هذا محال شي ولد. لا لا باينة فيه ولد 10 هذا. تولد انت حاسب راسك تولد؟ هاي غتجي تعاود لك ضحى ان شاء الله السي معاذ. واخا بلاتي. لا سميتو، هي بغيت نسولك نتايا هي بالنسبة للصداقه بنتي شحال طابة في الصداق؟ انا الصداق ديالي زعما ما غاديش نتشرط فيه. لا صداقك غتقولي شحال باغا. انا غنعطيك قبل ما تقولي، انا نعطيك 5000 درهم. لا سمح لي، انا ما كانش 10 المليون ما نتزوجش. شنو هو؟ ما كانش 10 المليون ما نتزوجش. ماشي زعما ما عنديش المشكل، خذ كريدي دير اللي بغيتي. ما كانش 10 المليون ما نتزوجش. راه قلت لك في الاول انا راه بنت الخير وانا راه برزقي وما رضاش بشي حاجة قل مني. انت كتفلاي ما باغاش تزوج؟ لا انا باغا نتزوج. كاينه شي وحده كطلب 10 المليون؟ ويلي بزاف. انا عائلتي بنات خالتي. اقلهن مهرا اكثرهن بركة، اقلهن مهرا اكثرهن بركة. يا اختي العزيزة، راه كاين اللي بغى يعطي 10 المليون، راه كاين. فاش؟ كاين اللي بغى يعطيها 10 المليون. فاش؟ طاق كاين اللي بغى يعطيها. وعلى هي فيها شي، على هي راه قالت هي علاش قالت لك 10 المليون؟ هي ما فيها بركة، ما بغاش البركة، بغات 10 المليون. انا ما بغيتش اخويا البركة، ديك البركة ديك الهضرة الخاويه. ديك البركة عاقلة عندك، هي بغات 10 المليون. هي راه قلت ليه انا راه بنت، انا ماشي عاقلة عندك. 10 المليون. ديك البركة خليها عندك. 5000 درهم. ها ويلي 5000 درهم شنو هي؟ راه كنخسرها في نهار. 5000 درهم راك داخل تفرج في ميغاراما. شاري ال ticket ديال المنتخب. راه عاد انا شوف، انا شوف السي الفقيه، انا كنقول الحقيقة اللي نقد عليها. انا راه بامكاني نقول لها نعطيك 10، فهمتيني؟ وبامكاني نعطيها حتى 25، بامكاني نعطيها حتى 100 مليون، حيت راس مالي.